السلام عليكم. شقق للبيع في مراكش، حي برادي جوج، بجوار شارع النخيل. المساحة ديال هاد الشقق هي 72 متر مربع، وكاينة ديال 85 متر مربع، وفيهم جوج ديال الغرف، صالون، وجوج ديال الحمامات، مطبخ، وجوج ديال البالكونات. بالنسبة للثمن المطلوب هو 62 مليون. وكي كتشوفوا ال finition راهي ممتازة، والأرضية راهي كلها بالرخام، هذا ماشي زليج، هذا الرخام. بالنسبة للغرف كي كتشوفوا راه فيها البالكون وفيها البلاكار في الحيط، الشراجم بالالومنيوم. والشقق راه المساحة ديالهم كبيرة بالنسبة للناس، راه مناسبة للناس اللي كيبغيو الشقق تكون كبيرة. هذه الغرفة الثانية فيها البالكون، كتشوفوا بلاكار في الحيط. وبالنسبة لهذا الحي هذا فهو فيه جميع المرافق الأساسية، وكي قلنا حدا شارع النخيل، وفيه حتى ال transport. فإلا كنتم مهتمين بهاد الشقق اللي المساحة كبيرة، اتصلوا برقم الهاتف على الشاشة.